السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم البنات في فيديو جديد على قناتي. اليوم راح نفصلون خيطوية الموديل مع بعضنا. موديل الفولة اللي داير حالة عند الصيف 2025. بسم الله، نبدأ على بركة الله. نجيب القماش تاعي، طبقت على 4، عينت عرض الكتفين تاعي. هنا عرض الكتفين تاعي 20. عينت عرض الرقبة اللي هو 10 سنتيم. من بعد تعبت بارتفاع الصدر وحطيت محيط الصدر، وأنا بعد ما حطيت محيط الصدر عينته، نهبط بمحيط بارتفاع الخصر، نهبط بارتفاع الخصر ونعين محيط الخصر، ونجي نرسم لابينس تاعي. راح ندير البعد تاعها 11 سنتيم، 11 سنتيم، وهي متبقى تسمى البعد بين لي بانس في زوز هو 22 سنتيم. وراح نطلع من محيط الخصر فارة. أنا البنات طريقة رسم لي بانس وخياطة لي بانس راح تلقاوها في صندوق الوصف، راح نخليها لكم بالتفصيل في صندوق الوصف. راح تلقاو الفيديوهات على قناتي. فأنا بعد ما رسمت لابينس تاعي نجيو نرسم حردة الإبط. نعاود نعين محيط الصدر ونزيد 2 سنتيم تاع الخياطة. متنساوش ديما نزيدو 2 سنتيم بالخياطة، ولا تحب تزيد الدخل تاعها تزيد 2 سنتيم خلاف. نرسم هنا حردة الإبط ونوصل مع محيط الصدر ومحيط الخصر فوالا. وهنا نقص القندورة تاعي ونجيب نحي جهة ونخلي جهة ندير بين نقص الرقبة تاعي. راح نديرها رقبة كاري، عبرت هنا 21 سنتيم، وعرض الرقبة راهو 10 سنتيم. فوالا درتها كاري وفوالا كيما هكا فوالا. وهنايا نروح ندير لي مونش كوفي تاعي. جبت القماش تاعي طبقته على 4 ودرت العرض 16 سنتيم والطول 16 سنتيم، ودرت القوس تاعي ورسمته وقسيته، وهذا هو لامونش كوفي تاعي. دوكا نروح نفصل الأشرطة اللي راح ندير بيهم الفولة تاعي. فوالا مقص 4 أشرطة، العرض تاعهم 10 سنتيم والطول قد ما تحبوا نتوما. انايا نجي للخياطة نخيط لي بانس تاعي بالطريقة هذه. كما قلت لكم البنات طريقة خياطة لي بانس راهي في صندوق الوصف، وطريقة رسم لي بانس تاني راهي في صندوق الوصف، راح نخليها لكم. فوالا هدايا نخيط لي بانس تاعي. فوالا شوفوا كيف يجي، يجيو قد ميجيوش معوجين. نحكم شريط تاع القماش، العرض تاعو 10 سنتيم باش يجيوني الفولات كبار. تقدروا ديروهم صغار، تقدروا ديروا فيهم 8 سنتيم، ولكن انا هنا حبيتهم يجيوني كبار، درت فيهم 10 سنتيم. نطبق الشريط تاعي على 2 ونحكمه بالطريقة هذه، ونبدأ نشكل الفولة تاعي. شوفوا معايا الطريقة مليح كيف راني نحكم في القماش وكيفاش لا بوزيسيون تاع يدي، كيفاش باش تخرج لكم الفولة.
ركزوا مليح البنات مع يديا، ركزوا مليح مع الطريقة بدون شرح وبدون تعليق. الفيديو راه موضح الطريقة مليح مليح، ركزوا برك وحاولوا ديروا الفولات تاعكم قد بعضهم في الطول باش ما تجيكمش وحده قصيره وواحده طويله، يجيكم كامل قد. فوالا هذا هو الشكل تاع الفولي تاعي. شوفوا كيف يجيو. انا هنا درت طول الشاري تاعي 1.5 متر. بعد ما ندير الفولي تاعي راح يقصر وراح نحطه في رقبة كاري، راح نديرو في رقبة كاري. نتوما ديرو الطول على حساب وين راح تحطوا الموتيف تاعكم هذا اللي تخدموا فيه، وين راح تحطوه وقديه الطول اللي تحقوا فيه. انا هنا راح نديرو في الرقبة وراح نحطو تاني في ليمونش، راح ندير ليمونش كوبي وراح نحطو من تحت، راح نزين بيه من تحت. فوالا بالطريقة هذه البنات ركزوا برك راح تخرج لكم هيدا. هذا هو الموتيف. شوفوا كيف جاو البنات. انا نجيب الرقبة تاعي ونحط عليها الموتيف اللي خدمته، قالوا هذا تاع الفولة، نحطوها بالطريقة هذه. الفولة هابطين الجهات تحت ونجيبو قطعة قماش باش نسجفو بها، نديرو التبطين ونحطو الوجه على الوجه ونحكم باللبانك ونخيطوه. فوالا هكا تجي الفولة بيناتهم، بين السجافة وبين شوفوا كيف خدم. بعد ما خدمناها فوالا هنايا راح نديرو لامونج تاعنا. هذا هو القانون اللي خدمت تاع الفولة اللي راح نحطو في الليمونج. هنايا ليمونج درت لهم راح نديرهم دوبلي، راح نبطنهم بالطريقة هذه. شوفوا راح نحطو القطعة الأولى تاع لامونج نحطو فوقها الموتيف اللي خدمت القالون تاع الفولة فوالا. من بعد نزيد قطعة أخرى تاع لامونج الثانية اللي رايحة نبطن بيها، ندير بيها تبطين ونخيط وندير الخياطة كيما هكا. بعد كي نحلها راح تجيني هكا، راح تجيني يعني الموتيف هذاك يجيني بين السجافة وبين الدوبلير تاعو. شوفوا هنا كنت خيطتو. شوفوا كيفاش هذا هو الشكل تاع المانش بوردي تاعي. انا نروح نعينو المنتصف تاعو باش نركبو في الكتف تاع القندورة تاعي. نجيبو هكا انا عينت المنتصف تاعي، جبت القندورة هنايا جبت القندورة وحطيت المنتصف في الكتف في نهاية الكتف ودرت ديبلي صغار باش تجيني مقمقنة، تجيني قندورة في الكتف لخاطر الكتف شوية مقمقمة باش ما يجينيش لا مونش هذا كوربي باش ما يجينيش طايح. حبيت يجيني هكا شوية واقف، درتلو ديبلي هكا صغار ونحكم هنايا بلي زيبانيل باش ما يهرب ليش القماش وخيطتو. وهذه هي النتيجة بعد ما خيطتو. شوفوا كيفاه خرج
معنا. هنا بالبقية تاع الطبق هذاك دوك انا راح ندير سيرجي داير مساير وراح نكف الطبق من تحت لقعد. فوالا شوفوا كيف بعد ما كفيته. هذا هو انا نشكر بيتي. فانا شوفوا لي دندورة كيف خرجت لي باهية بزاف تشبل ما قلي سامبلة اي سامبل خلا ما فيها والو البنات، ولكن بهاها هذيك الموتيف اللي خدمناه تاع الفولة جات تهبل في لبستها. والله البنات انا نكون وصلنا لافان تاع الفيديو، ان شاء الله تكونوا استفدتوا. عجبكم الموديل ما تنساوش ديروا لي جيم، تخلوا لي كومنتار حلو كيف كما نتوما، وديروا متابعة للقناة باش يوصلكم كل جديد، وإلى الملتقى إن شاء الله.